ما دوم صديقنا. أنا خلصت المترجمة. أول مرة. ولك المكان هذا مت على ما اصعده. حزت الاول اللعبه. والله شوف هذا القواد. شوف واو بلاد سلاش. بس عجيب. ضفدع. شنو؟ صار عندي left و right. وين استخدمهم؟ ما ادري، انا للحين ما ادري. Dectus هذه وين صايرة Dectus؟ Altered؟ شنو يعني altered؟ خل اكتب شنو يعني altered؟ L T red، L T red meaning. ما ادري شنو هذا المكان للحين ما طلعت له انا. Without the cape؟ Golden seed القم تحت الشيار. ها؟ هاي اقول لك الشير هذه تحصل تحتهم golden seed. ايه. معناته في اقوى منه، بس انه غريبة ناقص. خسر اللي فيك على الطوفة الدم. You wear down. عثمان انا لقيت كهف، انت جيت هني في كهف اللي فيه mining. وين هذا لقيته؟ انت عيل ما جيت هني بالحفرة اللي هني. انا خلص بس من هالدب. ناطرك عادي. خلصنا من الدب. حلو، ورنا يمين الاشياء. انا ذبحت ال boss اللي تحت الاشياء وجيت هنا. بالمكان هذا. Okay، انا اقول لك هني ما افترت عند الاشارة. حاول تخلص من المكان عشان خلاص تفتك ان المكان finish done، دام الجزيرة وواضحة. ايه بس طلعت انا منها بالهذا نفس ما قلت لك. من السموك. السموك طلعك؟ ايه السموك هو اللي وداني فوق عند الشاين هذا. صح. اقول للحين ما حصلت grace هني. غريبة. لا ال grace شوف، خل اوريك. هني شوف. هني واحد. طلع بوجهي. ايوه بس. خايسين هذول، ما تقدر تسوي لهم slash. اوه شنو هذا؟ ولا الحلو بالكهوف الطافة تقدر تاخذ smithing stones وهالسوالف. والله انا ابي smithing stone level 4. Large glintstone scarab يخسي. لا ابي level 3 level هذا. يقول شوف، يقول لك ان اول ثلاث ليفلات تاخذهم من تقدر تسويهم عند ال smithing stone بال church الاول عند الاحمر اللي قلت لك عنه. اما منه؟ مو تشتري منه، تسويهم يمه. في يمه سندان. اي يمه انت تقدر تطور، يعني انت نفسك اللي فوق ال level 3 لا لازم تروح حق ال blacksmith. اي اقصد لا ابي هذا، ابي القطع نفسهم. قطع بالكهف بلاوي تحصل. Soft cotton؟ الله الله. شنو صار فيك؟ هني في صعدة. وصلت عند boss. اوف. Rushing. Rusted anchor. بشيك بالمكان، يمكن في شيء ما خذيته. ما صديق الكاكاو يصير حلو لما تحطه بالثلاجة، صح؟ على حسب. على حسب. ولا هذا وين حصلته؟ على كاكاو تقول عنه انت حاطه بالثلاجة. انا مو كاكاو واحد، وايد انا احط بالثلاجة. كندر، عرفت الولد؟ ايه كندر ولد. الولد والثاني يعني اللي واثنين. حلو لما يكون بالثلاجة. عندك كاكاو سناك بوينو، حلوين بالثلاجة. تحس يصيرون crispy يابس. انا حتى الكتكات وهذا احطهم بالثلاجة، ما احبه شي ذايب. صدق ما ايش فينا حاشن صداع. نفسك انا تو الساعة حاشن صداع، خذيت تسبحت وما ادري شنو. غريبة ليش شارب ماي ما تشرب ماي؟ لا مو شارب ماي. ترى ضروري القص ماي 2 لتر باليوم. والله احس انه يبي لي هذا. قول معاي. يبي لي بنادول انا. ايه. طق لك بنادوله. حيوانات خرعوني. في أسلحة عثمان، مو أسلحة، دروع. إذا بين مكتوب عليه بين قوسين altered معناته without cape، يعني ما في cape، ومعناته إنه في نفس الدرع بدون ال altered، يعني يكون في cape وأقوى. شلون يعني في cape أقوى؟ يعني أنا الحين مثلا عندي هذا الخوذة، الخوذة هذه Banished Knight Helm altered، altered بدون cape، يعني بدون هذا المات سوبرمان ورا. اي okay. فتكون وزنها اخف بس هم ال stats مالتها اقل. اللي بدون altered، يعني من غير سالفة ال altered، يكون ال stats مالتها اكثر شوي ووزن اكثر بس، ويكون اقوى. يعني معناته انا الحين هذا الدرع عندي الخوذه، معناته في اقوى منها اللي هي بدون altered. عليكم السلام والرحمة، هلا اكس اكس، حي الله حي الله. كيف ارسل لخويي باللعبة؟ عثمان تعرف شلون ترسل شيء حق اخوك؟ حق اخوك وحق واحد باللعبة؟ والله ما نعرف، بس اعتقد يمكن من عن طريق هذيلا. شوف. ال finger هذا اعتقد. ال finger الذهبي هذا؟ لا، مو هذا، هذا. بس. وين؟ هذا. هذا شو اسمه؟ ال pulse اعتقد. وهذا نفس الطريقة بعد عند البوسات. هذا اعتقد بس في تمثال تضغط عليه يفتح ال pool حقك انك تحط على الأرض. صح، في تمثال يكون عند قبل ال boss او شيء كذي. تروح على قولتهم تقرب تطق مثلث، يسوي يبطل ال pool. لا، هذا تحط sign عادي، بس ال pool شنو؟ تذكر في تمثال سالتني قلت شنو هذا؟ ايه. ضغطت عليه ذاك اليوم. ايه. المكان اذا كان جديد اول مرة داشه ما يصير تحط فيه sign، لازم تضغط على ذاك التمثال. عرفت؟ okay، كنا checkpoint يعني. بالضبط، اي. اقدر استدعيك كل شوي ولا بس عند عدد محدد؟ اعتقد لا، كل شوي عادي. عادي كل شوي. ما في عدد محدد. بس اذا ما يبي احد يدش او يجيس ال sign ماله، حلو، يدخل multiplayer. شلون الطريقة انت قلت لي ذيك ذاك اليوم؟ كان multiplayer، okay؟ ايه. اضغط Y صح واحط password. ايوه. يحطون نفس ال password هم الاثنين. ايه. عشان اذا حط ال sign، هو بس يشوفه، عرفت؟ ايه، نفس هذا اللي هني. إيه، عند ال boss. يعني اذا حطه يدخل بس هو وربعه. نفسه تنزل هني ال multiplayer على اليمين في group password، تحط password خاص وصاحبك يحط نفس ال password، يصيرون بس انتم تصيرون group واحد بس اللي تنادون بعض. اي، هذا multiplayer على اساس اذا حط ال sign مو اي واحد يدش عليه، عرفت؟ يعني ترى صاحبه يدش عليه بس. الله يعافيك يا صديقي، حياك حياك. Hello? Is anybody there? Someone who might be interested in rescuing the great Kenneth Haight, servant to the true order and celebrated repudiator of the false. Oh. والله السؤال صعب هذا اللي يسألك وين وصلت باللعبة. اللعبة مفتوحة، عرفت؟ ما تدري انت وين واصل. اي والله. Hello? Is anybody there? Someone who might be interested in rescuing the great Kenneth Haight, servant to the true order and celebrated repudiator of the false. Oh, you've come to lend me your aid, have you? Well, that's very kind, but no. No, the help is very much appreciated, even from a tarnished. Despite appearances, nobility is no prerequisite to serving the true order. You might have heard of me, Kenneth Haight. Next in line is the rightful ruler of Limgrave, young Tarnished. I would have a boon of you. I want you to take back my fort. It lies to the south, beyond the Mistwood. A knight commander from Stormveil took it, a fool, and plumb mad to boot, simply obsessed with blood. What's this, kind sir? Remarkable. رحت القلعة ما The لقيته. knight commander dead. Already? A blessing if ever I chanced upon one. Fine work, I say, fine work indeed. I doubt that it was your intention, but the deed is done, and I commend you. Now, this is your reward. انا مخلصه. It's yours. اعطاني اياه. Keeping. اي. اعطاني Erdsteel dagger. بس ود حالتك. المجسم نفسه اللي عندك يمديني احصله الحين ولا راح علي؟ لا، تحصله، موجود. اتوقع من موقعهم 4Figures تحصله. Right then, time for me to head to the fort. I've much to do. First, I'll have to re-establish communication with the demi-humans. What's that look? في boss You تحت don't الشارع. believe me? ايه. Under the Erdtree, co-mingling with the demi-humans is made possible. Even the ايه vulgar حلو. shall not كنا be هذا left الكل behind تشوفه؟ under the rule آه. of هذا. true order. Which is why I, Kenneth Haight, شوفه؟ ايه. next in line as the rightful الحين عقب ما ruler of ضغطت عليه Limgrave, have حط sworn لك شايف عندك. الفول، ايه قاعد اشوفه. Just you إيه. watch, my friend. الحين اقدر ادخل Just مثلا you وين؟ watch. على ال inventory واحط ال sign بالارض. ايه. Ah, yes. I've ليش ما تجي تساعدني هني؟ been to ask اقدر، يلا عادي هيك. to enter my إيه، service. تدري بعد ال boss I see قوي زيادة bright عن اللزوم. things in your future, stout warrior. Enter into my service and learn the workings of the Erdtree's true order. And who knows? Perhaps sometime down the line, the grace of gold will return to those tarnished eyes of yours. What say you? A fine accord, is it not? والله. Very well, very well indeed. I knew I saw something in you. I shall await you at my fort. We shall hold the ceremony for your knighting there, I think. I see great things ahead of us. We are truly by the Erdtree blessed. Right then, time for me to head to the fort. I've much to do. اخيرا هذا انبط First, ويا بط. I'll have to re-establish كفو. communication with the demi-humans. Right then, I've much هذا قزة بال fort. هذا Fort Haight صح؟ اي اللي هو هذا المفروض. ايه fort، ايه. وين؟ نفس اللي بالزاوية. المفروض هذا. هذا. رحت ما لقيته هناك. بس انت لما انا كلمته كان يقول انه مات والحين هو بيروح هناك، معناته اذا رحت هناك راح احصله. المفروض يعني انا رحت هناك وما حصلته. صدق بعدها؟ اي؟ يمكن بعد وقت. كان يطلع من هناك. يمكن بعد وقت. اي يمكن يبي له فترة. يمكن. لكن ال boss حطاني يمكن بس 2000 rune، يعني حاله حال وحش عادي. اوف، وانا كنت وايد مجدم. وانا بالنسبه لي ال 2000 وايد ترى. والله اعطاني كم 3000 شيء كذي. طيبو؟ انزل هني تحت ولا اموت اذا طلت؟ لا. والله شكلي اموت. إيه لا، قرب شوي تحت. من هني نزل. بس خلصنا music؟ لا، خلني يدنا بعد. هاي باو. الحيوان. انطر خل اركب حصاني. لا يطقني كذي انت. وش هال boss انت وصلت له؟ لقيته بسرداب. اي هذا اللي تو قاعد يقول عنه. اوه كاهي. Tarnished, are we? No wonder you should turn up here. I am Selen, a sorcerer, quite plainly. Why are you here? Ah, a yen for glintstone sorceries. I dare say your proclivities are far from ideal. Oh well, perhaps nurture will defy nature. With a bit of luck. شكلها غريب. One must choose one's masters wisely. I was exiled from the Academy of Rhea Lucaria as a reviled, apostate الحين wretch. اركبهم هذول اتوقع You هني still عندي wish to القطع. learn from me? ممكن. Not use. Well, you are a piece of work. Very well. You are now my protege in Glintstone sorcery. But I refuse to coddle or cast kind words. Never. Anticipate grievances, young apprentice. ايه من صدقك؟ Yep. Is that a scroll? Takes me back to my academy days. Very well. This is sorcery with which I'm not entirely unfamiliar. I'll be sure to incorporate it into one of your lessons. Never lose that inquisitive spirit, my apprentice. Enhance left hand shield damage mitigation. Our art draws upon the powers embedded in Glintstone. But what is the nature of such power? Glintstone is the amber of the cosmos. Golden amber contains the remnants of ancient life and houses its vitality, while Glintstone contains residual life and thus the vitality of the stars. It should not be forgotten that Glintstone sorcery is the study of the stars and the life therein, a fact lost on most sorcerers these days. Your appetite for learning is impressive. You make me proud ضبط. To have grown little legs so readily. You must have a fabulous teacher. Young apprentice, first things first. You are a tadpole when it comes to magic. Infantile. Without the legs to walk. So, to become a sorcerer, first, you must face your ignorance. Now, shall we start learning? اه باقي هذا. ودي اشوف اياها الصجي. Lever ahead. هذه سالفة عيدان. ها؟ انك تقدر تدخل هني وتحط اش 4، تحط سلاحك، يعني تحط له كذا شغلة. ايه. Standard. Okay. في عندك مثلا شغلات هذول اللي يطلعوا لك. إيه، جربت تحط؟ ايه، انت عاد تحسب المجموع كم يصير، عرفت؟ مجموع. الحين على كم attack ي؟ 168 زائد 80 يعني يطلع كم؟ 248. اها. حلو؟ اما مثلا على هذا يطلع attack ي 247 اذا حطيت واحد من هذيله. Okay. اما مثلا اذا نزلت على هذا تصير attack ي مثلا بهذا، لا شلون نفسه؟ ايه شوف sacred هذا اللي انا الحين واقف عليه، شوفه هذا. ايه. يعطيني holy damage 124، واللي فوق ال attack العادي 124 physical. تحط مجموع 13 13 كم يصير؟ 248، و 13 13 كم هذيله؟ عرفت؟ يعني يوصل 270 ال damage. يصير damage كال على الوحوش اللي صالب ضد ال holy. اها. زين هذا شنو هني مكتوب؟ زائد 48 physical. Guard boost ينزل واحد. هذا يصير بي هسي. Uppercut. ال standard راح يفيدك الحين. اللي هو هذا، ها؟ مثلا. يعني الحين مثلا standard اللي هو من غير ولا شيء اللي تحت، عرفت؟ اللي تحت قصدك الملونين هذيلا؟ هذا تشوفه يزيد 58. لا ما يزيد 58. يزيدني أنت شوف. 2. انت كنت 162 زائد 44 كم يصير؟ زائد 44 يصير 96. 208. 208. 208. اما اذا ركبت هذا راح يصير اللي على جنب 148 زائد 58. Okay. يعني بالعكس اقل. متى يفرق معك وايد؟ اذا زدت، اذا ال level ات العاليه. يعني شفت ال B وال D هذيل اللي تحت؟ ايه. يعني مثلا خلينا نفرض السلاح B strength. ايه. وانت لاعبك رافع ال strength ماله وايد. فراح يعطيك، شفت الموجب هذا اللي على جنب راح يزيد اكثر. فهمت؟ يعني ال B ايش كثر راح يزيدك كنسبه وتناسب على ال strength اللي عندك. اي هذا شوف ال strength من ال D لل B. اي يعني هذا السلاح صار B. فشفت الحين level ك وانت زايد ال strength عندك. يعني ما خلينا نفرض ان ال E يعطيك نسبة من ال strength مالك، خلينا نفرض 5% مثال. وال D مثلا يصير 10%، وخلينا نفرض ال C يصير 15، ال B يصير 20% يعطيك من ال strength مالك. فهمت؟ Okay. وين يبين هذا؟ بالزائد، شفت الزائد هذا يبين هني. عرفت شلون؟ ايه، بس اذا استخدمت هذيل الحين وبعدين حطيت فوقه واحد، راح يختفي منك ولا راح يرجع؟ لا، تقدر تبدل بينهم على كيفك. كلهم ما ادش مكان تبدل فيهم على كيفك. Nice. يقول ما فهم شيء. اي شوي شيء يعقد بعض المرات. انت فهمت يا عيدان؟ اي انا فهمتك. انه يزيد ال skill. لا شوف، ما الومك، اللعبه لازم الحين دشينا بمستوى ال nerd، الحين لازم هالسوالف الواحد يفهمها. اوف. حيوانة طالعة. جلسة وشروحات، إيه لازم. Darriwil is nothing but a traitor, and in need of a fitting end to his tale. وين قاعد تسكت؟ دارول، لحظة. من هذا دارول؟ مو هذا اللي تو ساعة احنا قاعد نكلمه؟ لا، كنت كان اسمه. كنت، ها؟ ايه. كنت ولا فيزا؟ بليغ بليغ بليغ. هنشوف الحين انا رايح لل fort، لان هذا قاعد يقول لي traitor وانا الحين صرت وياه، خوفك اتوهق. لا كنا شو اسمه؟ اي والله شنو؟ المكان فاضي ما في احد. معناته خلاص خذ المكان، خل اروح له. لعن امه. والله والله. والله قزق علينا هذا. والله طشرني تطشر هذا عيدان. اوه هذا ايه، ما بغيته انا، خفت. انت رحت جهته؟ ايه. لا والله ميدان هذا one hit kill. احلف، ما شفت، تصدق كنت قاعد اكتب message. خطيت واحد mid. انا اخذ ال level مالي. اوه، اذا ما جسته ما يسوي لي شيء. صدق؟ اي. هو في قدام الشارع عيدان. ها اي شارع؟ هذه تعطيك golden seed. اي واحدة، الصغيرة؟ ايه كاي. ايه، هذا الاشياء صح، يعطونك golden seed. انا وصلت القصة، بشوف شو السالفة. The wary of ordnance. من هذا الشيء لحقني؟ شو هذا الشيء لحقني؟ هذا احتلوه؟ صدق احتلوه؟ منو؟ هذيل ال orcs الصغار ذيل يجوج ماجوج. ايه ذبحتهم؟ قاعد اذبحهم انا الحين، بس هذاك بس ما كان هذيل موجودين. يا انا ذبحتهم. لا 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 عثمان، هذيل ما كانوا موجودين. ايه انا ذبحتهم، دخلت ذبحتهم بس ما رديت ومشيت. ما فهمت عثمان، هني كانوا الناس غير. ايه فاهمك. الوحوش كانوا مو هذيلا، كانوا جنود. اي كانوا جنود. شو السالفة؟ الظاهر هذيلا يو واحتلوا المكان. وانبعص هذاك. هذاك شكله مبعوص او ميت، انا حاسس انه ميت. خل اشوفه فوق، يمكن ميت مني. دورته فوق ما لقيته. صدق؟ ايه عبالك ما دورته؟ انت جيت ولقيت هذول موجودين؟ ايه. كاو. It is he. It is here. شنو it is here؟ اوه كاو. لقيته؟ ايه. وينه؟ كاو. مشكلة وايد متأخر، عرفت؟ ايه عادي انا ناطرك. الحين انت قاعد تصعد. صدق؟ سوي refresh. إيه؟ يمكن يصير اسرع. شو اسمه؟ ها شلون لقيته انت بالسطح؟ انا ما لقيته. ما ادري، قاعد اقول لك هي طريقة ما ادري بالقصة، ما ادري شو السالفة. خل اشوف شو يقول، لحظة. ما طلع لك انت، ما طلع لي. لحظة. The sorry state of my fort. Oh, indeed, it is a foul fate for a land to be without a ruler. One must be found with haste, and not that awful Godric, but a true and stalwart lord of the proper lineage to take the reins of Limgrave. I am sorry to have lifted your hopes, but I haven't the authority to raise you to knighthood as things stand. The great Kenneth Height issues his sincerest apology. But now, I must begin my search post-haste for a true and stalwart lord of the proper lineage to take the reins of Limgrave. مسكين، صار خاطري والله. I must begin my search post-haste for a true and stalwart lord of the proper lineage to take the reins of Limgrave. قصته حزين لهالدرجة؟ هو قال مو وعدني ان وعدنا انه راح يخلينا knight. ايه ايه. قال لي sorry ان رفعت امالك وكذي، الوضع شوية كئيب هني. ففي تكمله بالقصة يعني للحين ما خلصنا، يعني هذا للحين في more and more، عرفت؟ اي في جندي يقول لورد كينيث اللي ميت برا ولا شبه human ولا هذا، تلقاه على الدرب وانت طالع. صدق؟ اي تلقاه يقول كينيث قرب بالمكان اللي انا فيه؟ اي خل اروح اشوف. شوف روح كلمة الحين. هذا نفسه ولا اروح لبرا؟ عرفتم ال hollow اللي يكونون قاعدين كذي؟ قصدك هذول ال ghost. اي زين، تلقاه يقول اسم هذا ال lord. okay خل اروح اشوفهم لحظة. يمكن الحين يقول شيء. يمكن. مسكين ضاق خلقه. اي والله ما تغير شيء وما قالك شيء؟ لا نفسه قاعد يقول، يعني هذا قاعد يشتكي يقول وينك يا لورد كينيث؟ يعني ظاهر قبل لا تموت هذه مسكينة كانوا ناطرين شيء وكذي. شكل المكان اللي انا فيه هذا لازم يكون level ي مليون عشان ادشه. دعوة؟ عادي حاجة قوية هني. الحين لازم انا شنو اسوي؟ خلصنا هذا كله. You there? Could you help us out, Cully? You? Yeah, you there. Stop pretending you can't see me. What'd you go and do that for? Oh, yes. I remember. Some clod turned me into a tree. You were just breaking the spell, weren't you? Thank you. The name's Boc. I was pushed out of the cave. Told not to come back. Not ever. Then I ended up as a tree. Lucky you came along, really. Oh, what a shame. When they threw me out of the cave, they took everything I owned. And so this is all I have to express my thanks. I hope you can forgive me. Or, well, if you can afford to wait for a while, I could sneak back into the cave and bring back something of actual value. Then I'd be of some real use to you, I reckon. Right. رحت فيها I'll أنا. need a moment. لا والله زين. I'm frightened of them. So I have to gather myself. My knees start knocking just thinking about that god-awful cave on the shore. Right.